بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم حنتكلم حقيقة عن الحيوانات الشوكية السامة في البحر الأحمر. البحر الأحمر وجميع البحار الاستوائية وتحت الاستوائية فيها العديد من الحيوانات السامة، ولكن ليست كل الحيوانات سامة. يعني أنا اليوم حتكلم مثلا عن شعبة الحيوانات الشوكية في البحر الأحمر. ليست كل شعبة الحيوانات الشوكية سامة، بس هي أفراد قليلة منها جدا اللي سامة، وله خطورتها أنا حاولت أن أوضحها ببساطة واختصار شديد في هذه المحاضرة. أول مرة شعبة الحيوانات الشوكية في البحر الأحمر اللي كانوا ديرماتا تنقسم لثلاثة طوائف، هي الطائفة القنفذية والطائفة النجمية والطائفة الخيارية. أخطرهم الطائفة الخيارية اللي هي الهلوروثريدي. وهقول لكم دحين ليه هي خطيرة. أول مرة نيجي نتكلم على الطائفة القنفذية. اثنين من قنافذ البحر، الديدما قعدوا شايفين الشوكات حقتها. هذه شوكات خطيرة جدا، يعني إذا مسكها طفل أو دعس عليها أي إنسان الشوك ما تخرج إلا في غرفة الجراحة في المستشفى. النوع الثاني اللي هو الستينوسيما هذه غددها ليست فيها أشواك، لكن فيها غدد سامة. لما يمسكها الإنسان المواد السامة قد تسبب له مشاكل كبيرة جدا. الطائفة الثانية اللي يعني نتكلم عليها الطائفة النجمية. انتوا لو تشوفوا الطائفة النجمية طبعا يعني مئات إذا ما كان آلاف من الأنواع من نجوم البحر. السام منها هو هذا النوع الوحيد اللي يسموه أكانثاستر بلانكي، أو يسموه كورن اوف ثورن ستارفيش، نجم البحر التاجر. حقيقة النجم البحر هذا يعني سيء في عاملين. أول مرة في عاملين. العامل الأول إنه خطير جدا على البيئة، يعني إذا تكاثر بأعداد كبيرة وفقدت البيئة البحرية التحكم في أعداده فهو هيفني الشعاب المرجانية كلها. وأنتم عارفين إن الشعاب المرجانية هي أساس البيئة البحرية، أساس الحياة في البيئة البحرية. فمعناته إنه هذا صار في شرق أفريقيا حقيقة كل الشعاب المرجانية لمئات الكيلومترات انعدمت وراحت كلها بفعل الحيوان الشوكي. وعندنا كمان أنا شفتها بعيني هذه في الثمانينات القرن الماضي في جزيرة العقا الكبيرة والصغيرة صحراء من الشعاب المرجانية البيضاء المنتشرة. الكانثاستر، شوف هذا الكانثاستر بلانكي، شايف كيف بيلصق في الشعاب المرجانية ويمتص البوليبس حقتها اللي هي المناطق الحية فيها ويقتلها. الشيء اللي بيسبب انفجار السكاني للكانثاستر بلانكي هذا هو القوقع هذا، شيرونيا. القوقع هذا دائما ياخذوه الناس ويطلعوه من البحر على هيئة ياخذوها يبيعوها زينة للناس، والناس حقيقة بتشتريها، والإفراط في بيعها وصيدها تسبب في انتشار كبير في الكانثاستر بلانكي. يعني حتى دحين في قانون دولي ممنوع جدا ان الواحد يصطاد هذه القواقع، لان هي العامل المحدد لانتشار هذا. وعلى فكره يعني الواحد لو مسك شوف شكل النجم التاجي او الكانثاستر بلانكي شكله ظريف، قد يكون اي انسان ممكن يغريه وانه يمسكه بيده، وطبعا هذا خطير جدا على الانسان. الطائفه الثانيه اللي حنتكلم عليها هي الطائفة الخيارية الهلوروثريدي، وهذه خطيرة مرة واحدة، وهذه لها عاملين. يعني لها قيمة اقتصادية، لا شك أن لها قيمة اقتصادية. هي مصدر الطعام يستخدموها في جنوب شرق آسيا، ويصنعوا من جلودها الحقائب والجزم النسائية. أنا حقيقة كنت أشوفه وتكلمت مع وزارة الزراعة، وزيرة الزراعة حقيقة أخذت أكشن في الموضوع هذا، إنه كانوا يجوا يصيدوها والناس في جيزان لعدم جهلهم بالبيئة يبيعوا خيار البحر الواحد يعني بيبيعوا خيار البحر الواحد بمبلغ ريال واحد لكل كانثاستر بلانكي ريال. شوفوا هذا خيار البحر المنتشر عندنا، وهذا كان يتباع بريال واحد، ياخذوه ويبيعوه بريال واحد. المشكلة في هذا أول مرة الخطر الكبير هو عملية عدم اتزان البيئي. لما تشيل انت مخلوق من البحر وده زي ما صار في الكانثاستر بلانكي، احنا شلنا الشيرونيا القوقعه وعلى ضوء انتشر الكانثاستر بلانكي وعدم الشعاب المرجانيه، ونفس الشيء اي
صيد جائر لاي كائن بحري بيسبب حقيقه كارثه في النظام البيئي. طب ايش الحاجه الخطيره في الخيار البحر؟ شوف هذه 3 انواع من الخيار البحر، يعني رجاء اذا شفتوها لا يعجب لكم شكلكم تمسكوها، تراها خطيره جدا والعياذ بالله تسبب العمى، ودحين حوضح لكم ليه. يعني شوفوا هذا الكوفيريان اورجن، الجهاز يعني خيار البحر ميزته لما تمسكه ينفذ احشائه كلها، هو قادر على ريجنريت على انه يكونها. لكن الكوفيريان اورجن هذا اللي يخرج من فتحه الشرج من هنا، وشوفوا هذا في ماده كوفرين، هذه ماده الكوفرين اعوذ بالله، واحد مسكها بيده ومسك عينه عمى على طول والعياذ بالله يصاب بالعمى. لذلك اذا كنت في البحر وما تعرف كائن حي، ما تعرف ايش هو ولا ايش خصائصه، نرجع لا تلمسه ولا تلمسه. اتمنى لكم السلامه في البحر الاحمر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.